ثاني عنده كسر ورا رمضان. ايوا. ورا رمضان. قلنا كيف عرفت؟ هذا وين طلع؟ هذا طلع الثاني ولا ثاني؟ 14 شهر. طلع زوج. طلع زوج. عنده 11 طلع زوج معناتها راه 14 شهر 15 شهر. ما لحقش. هذا قد عنده هذا؟ هذا عامين. 4 سنين. مرة عام عام عام. تسمى هذا اثنين عنده ثني بركة. اثنين بركة مازال كسر جديد. فهمني في هذه فهمني. هو ثني عنده عام يكسر زوج سنين. كيف عرفتوا؟ عام يكسر زوج سنين. هذا ثنية. ايه. كيف عرفتوا بلي اثنين؟ كسر جوج. كسر زوج. ايه. فهمنا هذه كيف تعرفوا السنين. مسني العليبه. روح كمل كمل. كمل مع الصحافة. كمل قلنا كيف يعرفوا السنين. كي يعود كسر زوج واش معناتها؟ ثني. كي يعود كسر ربعه. رباع. رباع. ايه. كي يكسر ما كنت سداس. سداس. كي يخرجوا كل سداس. لا. يعني كي يعود كسر زوج اثنين قد في عمره اثنين؟ عام. عام. كي يعود كسر ربعه نقولوا رباع قد في عمره؟ عامين. عامين. كي يعود كسرهم الكل؟ سداس. سداس. هذا سداس. سما نبدلهم الكل. زين يزيد يطلع. شحال تبيعوا هذا؟ ها؟ لا جاب ربي 8 ان شاء الله. هذو الشيء. هذا شحال سميتهم؟ هذه 25. 25 24. شحال في عمرهم هذو؟ شوف لنا ترى قد عمرهم. هذه 4 ايام. كيف عرفتها؟ 4 عندها 4 سنين هذه. 4. 4. هذا وشنو هي هذا؟ هذا 4. 4. ايه. سما خرج 4 سنين. اها. وهذا؟ هذا ثاني ها. 4. هذا 4. ايه. كما نقولوا ربعي.